يا جعفر، يا جعفر، أنا وراي شغل الصبح. ارفع يا بركة دعاء الوالدين. اشخط. تشرب؟ اجيب لك مية يا جعفر؟ ليه ما نمت قبلك انا؟ يا رجل اهدى، ده تعب، انت صعبان علي، ده شغل ده. روح. ايوه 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 ايوه، الله يعينك، بتتعب والله. الله يا عبد الله، اديله. والله العظيم شيخ خيرك ده لو عليه فاتورة كهرباء لا حتدفع تلتين المرتب. روح روح يا حنين، روح. انا عايز اعرف كيف عتنوم وعليك الديون دي كلها وعتشخر. يا ابوي ما دعوة كبار علي دي انا يا حنين. دا استراحة دي، ريح. دخل الرست، انا الحق انوم. يا رب، يا رب ما يقوم. لا